قديمة القصيدة يعني. الهم في جوفي لهب والقلب والعود يحطبه، والنفس فوقه تصطلي وذنوبها شبابته. ندمت يا ربي فهب لي من بعض عفوك هبه، قدام لا تصبح حسان العبد منا لابته. ما ادري وش يقول يلي على درب الجفا تسبق مطيته عربه، هونك ترى الدنيا رحى والقلب مبدا كابته. حقي عليك من الوفاة توفيه ولا تنهبه مع تفرق، والرجابك ما تمزهر نابته. وش لي بوصلك بعد ما جرحي زماني طيبه، والبن لا منه برد رده على صبابته. هذا اذكر من القصيده بس ما اذكرها كلها. فعدت القصيده اعجبوا فيها الحمد لله، واهلوني للمرحله الجايه اللي فيها مرحله الارتجال يعني.